الساوند إفكت أو المؤثرات الصوتية، وهي أهم عنصر في المونتاج. في مقطع اليوم سوف تحصل على أكثر من 50 مؤثر صوتي. أشهر المؤثرين يستخدمون مثال مستر بيست. اضغط على زر اللايك والاشتراك. يلا نبدأ. بيت أبارك إلى أهل سوريا الأبطال، أطفال إخواننا في فلسطين، صلوا على محمد. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.